السلام عليكم، واش راكم؟ واش نتوما معاكم بخير؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم جيتكم بالطبق الدواره العصبان، جات ولا اروع، جات تشهي، بنينه، بقرعتها، بالجلبانه ديالها، بكل شيء، بحشيشه من الفوق. تابعوني في المقادير وطريقه التحضير. معليش، عندي هنا المصران، شد ب la paille، نعبزو هكذا، نشدو هكذا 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 باش يبان حاشاك هذاك الزبل ديالو كامل. شوفوا شوفوا الزبل وراه حاشاك، هكذا يهبط هكذا، ونحطوه في ال sachet هاك، ندخلوه في العين، نشللوه ونعاودو deuxième fois، troisième fois. انا وريت لكم الفكرة وانتم شوفوا واش يخرج عليكم. كامل شفت واحد l'astuce في la vidéo نوريها لكم. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، انا نقيتهم بصح نعاود قدامكم. شوفوا عندي المصارن هادو مصارنات، هذا وهذا، هادوك رقاق كيف كيف، هادو خشان. شوفوا نوسيو هكذا، عندي une paille باش نوري لكم، une paille هكذا دخليها هنا هكذا la paille، زبطي عليها مليح مليح، وشوفي وعبزي هكذا، شوفي شوفي واش يخرج. شوفي شوفي، هذا مازال ما قلبتش المصرانه، هذا premier. شوفي شوفي، ها شتي واش يخرج هكذا، بلا موس بلا حتى حاجة. كي يلحق لهنا ترميه في الجيريه، الجيريه تكوني وسيتي فيها sachet ولا وسيتي فيها كاش حاجة هكذا. ونعاودو la deuxième fois هكذا، نعاودو نخرجو هذا كامل اللي في قلبو لداخل. شوف ها هكذا هكذا، هادي هكذا، ونرميوه في الجهيه ويخرج. ما تقولي ما يخرجش، يخرج. شوف نوسيو اللمبوط باش نقلبوه على القفاه، نوسيو هكذا، ناخدو من الجهة الخشينه، ندخلوه اللمبوط هكذا هكذا، ويخرج لنا من التحت هكذا، يخرج من التحت هكذا. شوف دخلوه هكذا، تشدوه في يدكم وتدخلوا شوية المصران هكذا. دوك تشوفوا هنا نوريلكم هاك، تحل العين. شوف هاك نتشلل المصران هكذا. انا راني قلبته، يعني قلبت المصران هكذا، ونعاودو نواسيو كيف كيف. هذا اللي يحب يواسي به مصران الدولمه تاع المصران، اللي يحب يواسي به كاش حاجة. شوف ها تعبزي عبزي على la paille تاعك قد ما تقدري هكذا، ها تعبزي. انا نقلبها هكذا، نعاودو نبدلو المضرب واحد اخر تاع la paille، نعاودو نشد هكذا، ها هكذا هكذا. ها شوف عندي زوج مسرنات يشهيو مشللين بالطبع والشان، ما تقطعوا لي ما حتى حاجة. ها نسيلكم هذا، شوفوا كيفاش ما تقطع ما حتى حاجة. شوف ها شوف ها الشهي شهي. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ واش راكو؟ واش نتوما راكو بخير؟ الحمد لله. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم راح نواسي معكم الدواره ديالي. انا الدواره تاعي قسمتها على زوج، واسيت شوية بكبوكه وشوية دواره، يعني العصبان. على بركة الله نوريكم المقادير. عندي هنا تبسي، هذا فيه بسم الله، هذا فيه اللحم، قطعت الاشياء اللحم، وهادو المصارن ولا قطع عيشه، وهذا شي شحم، هذا بسم الله هكذا هكذا. انا خاطر ما عنديش الغرنوق، ما ما وسيتوش. هنايا عندي حميصه وجلبانه وتوم. دوك هاد التوم نحيها هكذا، دوك ندرسها سنينات توم بالطبع، واحد 7 حبيبات توم، سنينات فصيصات توم يعني. عندي هذا الحميصه هكذا، وهنا عندي الروز مشلل ومحطوط هكذا هكذا. هادو باش نعمرو البكرة. وهنا عندي الحشيش والنعناع، يعني الحشيش هو حشيش مقطفه، الكزبر هكذا هكذا. نخلي شوية مع العشية مع باش نديكوريها. وهنا عندي فلفل الكحل، ملح، والكروية، بكبوكه ولا دوباره لازم عليها الكروية. هاك هكذا. دوك ندرس هاد الثوم ونرجع لكم. راني من بعد ما درست الثوم ها هيك كاملة نحبطوها. هنا عندي مغرفه فلفل عكري بابريكا هاي هكذا، وعندي فلفل احمر مرحي ونحطونا toujours في البلاره ها باش يجي المرقه خاطره هكذا. انا ما نوسيش الطوماطيش، الطوماطيش حنا ما نوسيولاش الطوماطيش في قلبها، كل واحد كيفاش المناطق، كل منطقة توسي واش تحب. حنا ما نوسيش في الطوماطيش. هنا نزيدو لها 2 مغارف زيت باش تنطم برك، هذا مكان. دوق نعركوها بالطبع، يدينا نقيين ونعركوها بالدواره. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، باش كامل التوابل يدخلوا فيها. ها حب يزيد لها اللحم مكفت، اللي حب يزيد لها اللوبيا مشمخه، اللي حب يزيد لها، كل واحد كيفاش يخدم فيه يخدمها. هكذا هكذا على بركة الله. هكذا انا عندي المصارى قطعتهم صغار هكذا، والجريدات صغيورين هاهم نحلوهم. بسم الله نبداو نعمر. عندني هذه الدواره اللي فيها les carreaux، هذه نسبقو نعمروها. بسم الله. هكذا هكذا عمرناها بالطبع. نفطوها هكذا من الروز، نفطوها هكذا. ها هنا عمرناها، نحطوها هنا. نزيدو الثانية، هادي نحطو نعمروها. بسم الله هكذا. شهيدكم في الجنة، سمحوا لنا اللي ما ذبحوش يذبحوا العام الجاي ان شاء الله. يا ربي العزيز، يا ربي العزيز وقدرنا. هكذا في زوج حبات كبار فيهم 100 مباركة. دي هنا الخيط بديت نواسي فيها. هاي البرة نركبها ونرجع. هكذا قطعت الخيط، نتشكو هكذا، نوسيو 2 حبات 3 حبات كبار هكذا، خير من هذوك 6 7 حبات 8 حبات. زمان كنا نوسيو كل واحد ياكل حبيبته هكذا، هذيك باش كي تنتفخ ما تترتقش. وهكذا وكي نطيبها نوريها لكم. هاي من بعد ما خيطتها حطيتها في الطنيجره، دوك هكذا تكتك في غردها. دواره تحب ما تغاولش، تحب تطيب على خاطرها. كي تطيب ان شاء الله نحيها ونوريها معاكم. هاي من بعد ما طابت الدواره تاعنا العصبان، الله يبارك وجا حبه. شوفوا نزينوها بالحشيش تاعها، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيفاش جات ولا اروع. شوفوا جات تشهي بالطبع والشن، دواره تاع عيد كبير اخر طرز، تشهي تشهي. ما تنساونيش في j'aime، partage فضلا وليس امرا، عبسوا على زر الجرس ليلحقكم كل جديد. بارطاجوها. راني عارفه الناس كم يعرفوا الدواره، كل واحد كيفاش يواسيها. عقوبه الفيديو واحد اخر ان شاء الله.